السلام عليكم مرحبا بكم الناس الكل. اليوم le 2 mai 2020. ان شاء الله comme ça a été convenu في l'application تاع Symfony. comme ça a été convenu في l'application تاعنا على في الجروب فيسبوك في الباج فيسبوك. اليوم ان شاء الله ناخذوا un petit temps pour se situer بالنسبة في خدمة المعترك نتاع الهجرة والتداعيات نتاع الكوفيد 19 على كندا و partout dans le monde ça touche tout le monde. علاش؟ على خاطر كيما تعرفوا كندا maintenant elle est en état de confinement مسكرة، حجر صحي تام، لا دخول لا خروج، ما ثم حد قاعد يخدم معناها sauf plus ou moins un peu à distance اللي عنده اللوجيستيك واللي ينجم يخدم à distance. هذايا بالنسبة للسيتواسيون جينيرال. دونك dans un premier lieu باش نعطيكم نبذة على situation générale بعد l'état des programmes معناها des programmes d'immigration وشنو هي السيتواسيون اللي فيهم. وثالث حاجة je vais me consacrer quelques questions libres avant de vous annoncer réouverture de nos bureaux à travers le monde. Donc c'est comme comment on va y procéder. دونك مرحبا بكم الناس الكل. جوست تحطوا لي سي بون لايك صوت وصورة سي بون. تنساوش تنفيتيو vos amis اللي qui ont raté le début de ce live streaming. Ça a été prévu à 11 heures porte Montréal, mais dû à une mise à jour du système, j'ai dû le reporter pour une demi-heure. إن شاء الله نكملوا هنيا حتىكش نص نهار ونص. داكور باهي. دونك أول حاجة شنو هي السيتواسيون توا كيما نرجعو ديما أهم حاجة هي اللي كيما يقولوا هي ليتا دو كونفينمون اللي موجودة توا في كندا. نجمو نقولو كان اللي هي بلوز أو موان alarmante, ما نقولوش alarmante, elle n'est pas alarmante que dans d'autres pays dans le monde, surtout بعد أمريكا معناها اللي بجنبنا اللي هي فريمون بؤرة كبيرة ونيويورك اللي تبعد قرابة 4 سوايع على مونريال، معناها ساعتين على البوردور أمريكان وساعتين على مونريال. مونريال بحد ذاتها معناها ممسوسة بالكدا، هي من لي فيل اللي فريمون توشي على داك تاع سيتواسيون كونفينمون توتال، ما ثم حتى حد يخرج لي كوميرس يخدموا بسيستيم ببروتوكول سانيتير ريغورو. نستناو حتى تتحسن الأمور، ربي يستر. دونك في كندا ثم حد الآن 55,000 كا، منهم 30,000 ابروكسيماتيفمون في الكيبيك وحدها. معناها السيتواسيون لي ان بو ديليكات. الكورب نتاعها اوكي لي ان بو étendu, mais ça n'empêche اللي مازلنا في الريسك، مازالت الريسك. Tous les écoles sont fermées, tous les services sont fermés, sauf les services élémentaires. Tous les sociétés sont fermées, ما عندهمش الحق يخدموا sauf les pharmacies و jugés de base، هذوما les fonctions jugées de base. donc l'état واقفة. هذا شنو باش يأثر على الرونتابيليتي والخدمة والترانزيسيون sur كيفاش هو sur la vie quotidienne des gens. هذه فريمون مسكرة، والمشكل اللي ما ثماش بوادر أمل كلي واضحة كما ça n'empêche اللي مسيو لوغو قعد وخمم اللي قالك من بارتيغ من 11 ماي باش يجرى ديكونفينمون وروتور aux écoles بالنسبة للبريمير ولي غاردوري. معناها هنايا بوليميك كبيرة جاري عليها الحكاية هذيا. عطاوه كونتراديوه تو لي معناها شيف دو غوفرنمون تاع لي زوتر بروفانس، ميم البريمي مينيستر مسيو ترودو قريب باش يضحك عليه. معناها هو قالك نو باش نحلو لي غاردوري، ما ثم حتى تفسير. تو لي ستاتيستيك يبينوا اللي سيتواسيون ما وصلتش للحد الأقصى وباش تمشي وتهبط. نو باغ كونطخ قاعدة تطلع. ثم مشكلة كبيرة في السي اش اس ال دي هذوما نتاع لي كغون سيني نتاع الكبار، نقولوا دار العجز احنا. هنا كاتاستروفيك اللي تاع العباد موتة على بعضها. معناها تو لي بروبوزي بينيفيسيير تو لي زاكتور، الخدامة اللي تخدم في السيكتور سونتي باغا سونتي بلوز موان اللي بروبوزي بينيفيسيير، هذوما كلهم راهو هربوا. معناها
قال لك كلها بانديمي، حتى حد ما حب يريسك بروحه دو تيل سورت هبطوا الجيش توا لابس ويعاون هاو يوكل وهاو يشرب. السيتواسيون مش مازالت ماهيش واضحة حتى طرف، وفضيحة للسيكتور دو سونتي اللي معروف اللي هو باكلي معناها فيه بوكو ديفايونس السيستم دو سونتي في كندا، قلت قبل في لايف، وخاصة في الكيبيك اللي كاركتيريزي بالبيروقراسي هذه من ناحية، وكاركتيريزي باللوبيزم الكبير متاع لي زوردر بروفيسيونيل متاع لي ميدسان اللي عاملين فريمون مش ان ميجابول، ان اوليغوبول على جميع المستويات، ياخدوا ما يخليو حد يدخل ني ريكونيسونس دي ديبلوم ني معناها دي ميدسان يجيو من آخر الدنيا يجيو معناها باش يخدمو نو ils doivent faire tout معناها وديجا في لي زيكول دو ميديسين ما يقبلوش دي زيترونجي سوف ان واحد باغ اني باغ يونيفرسيتي يقبلوه اسافوار شكون الواحد اللي باش يدخل ياخد. دونك السيكتور دو سونتي الريبركسيون نتاعو هذايا الروتومبي جراتلهم في البانديمي هذايا فريمون حاجة تسخف قدام في دولة عظمى كيما كندا، فريمون حاجة كاتاستروفيك، وتمست أكثر الكيباك اللي فيها أكثر تو تاع في تاع دي فيو في دو فييس معناها في كندا. دونك نستناو الحكاية هذيا، سا نومباش اللي مسيو لوغو طلع قالك لو 11 ماي باش يرجع ديكونفينمون، والصغار ينجمو يرجعو للقراية في لي غاردوري وفي ليكول بريمير، خاطر ils sont plus immunisés معناها ولا عندهم immunité particulière باش يرجعوا يقراو avec des restrictions sanitaires. اوكي اللي نجمو نفهموه منه اللي الهدف نتاعو مش ديكونفينمون، خاطر ما ثم حتى لوجيك في الديسيزيون هذه نتاعو. انت تحصر لي بارون ما يمشيوش ولي بارك مسكرين ولي سونتر مسكرين، وتحط الصغار يقراو يرجعوا يقراو، لي بروف نتاعهم الكادر ادمينستراتيف كيفاش باش يعمل. معناها الراسومبلومون ممنوع في لي بارك كما بيرمي دوفون لي زيكول، معناها هي سا روفيان او ميم معناها اللوجيك نتاعو ما نفهموش، نجمو نفهموه كان من الواعظ الاقتصادي اللي هو يحب يعمل ريديماراج دي زونتربريز. علاش؟ خاطر هنايا مش كيما في الدول نتاعنا عندنا الفامي، تنجم تخلي صغارك في الدار تخليهم لأمك خوك أختك نامبورت حتى جيرانك تخلي صغارك عند جيرانك، تمشي تخدم اللي كتب لك من ربي وتروح. هنايا لا، هنايا روحي ما ثم حتى حد يشد ولاد حتى حد، هي سيت اون كولتور ميم في نفس الوقت يخاف العباد تخاف تجرالو حاجة يولي موسى. دونك لا سول سوليسيون هو تحط الولاد في الجاردوري ولا في المكتب ولا في ليكول، تحطه في السيرفيس دو غارد نتاعو يقعد لك يخدم نهار كامل هاك لاهينك بيه، وانت تمشي تخدم على روحك. نهار اللي هو ما ثماش جاردوري وزيادة اوبليجي باش تقعد في الدار ما تخدمش ما تدخلش فلوس. دونك المشكل هو هذاك اللي لونا بلوزيور فامي سورتو لي زيميغرون، هذا تحطوه في بالكم بور سو كي اوبت بور ليميغراسيون كندا، راك مربوط بالصغار نتاعك. في نفس الوقت لازم سواء باش تخدموا زوز دونك سيرفيس دو غارد اوتوماتيك هذاك الفو يبونسي خاصة افيك لي زونفون دو باج، و وكان ما تلقاش السوليسيون هذيك الواحد يسو ساكريفي يشد الدار يشد الصغيرات باش يلقاو كلكان كي سوكيب دو اون فوا كي رونتر على ميزون. هذه هي السيتواسيون. دونك في الليتا هذيا كي تبدا مسكر لي غارتوري و ليكول لي بارون ils sont obligés de rester à la maison donc ils vont prolonger l'état de confinement. اش قالك سي مسيو لوغو؟ قالك الزينة نحلو لي سيرفيس دو غارد الكل يحلو الصغار. وعلاش تقول انت لي بريمير والغاردوري برك؟ علاش سكوندير نسون با كونسيرني ماهمش باش يرجعو سكوندير؟ خاطر سكوندير الولاد ينجمو يقعدو وحدهم في الدار، هذاهي معناها بوه يمشي يخدم هما دي زادوليسون ولا دي جون ادوليسون ينجم يقعد في الدار، ما ثماش حاجة كي اسي كراف مش كيما ان بتيت انفون ولا ان بيبي معناها باش لازمو كلكان كي سوكيب دو لوي. دونك السكوندير ما يرجعوش والاخرين تشحنهم دو غارد باش العباد ترجع تخدم. هذايا الديسيزيون تاع لوغو. الديسيزيون هذه نقولوا اللي هي سي كيفاش نقولوا هو بيلو فاس معناها قمر تقمير عليك، هما سماوها بالغولات روس، معناها يا باش تدور الرولات سوا ثم كرتوشة باش تموت سوا باش تسلك لك. دونك ديسيزيون بوغ ان ريسبونسابل كي لا بري هكاكا، ما حطش حط ليكونومي في كفة وحط الحياة نتاع العباد
في كفة أخرى وخذا القرار اللي هو يحب يلانسي ليكونومي. نجمو نفهموه علاش، على خاطر الكاك من أول ما شدت البوفوار elle n'a rien avancé في les programmes sauf quelques modifications في القوانين اللي أدبتتهم الإيديولوجي متاعها، مي كانت مبازية برشا على الأسيس فينانسيير اللي خلاوهولها لي غوفرنمون اللي قبلها، خلاوهولها كنز فلوس. هذه البارتي ليبرال اللي كانت معناها بورتون اللي هو ما كانش التيار عنده نقائص كبيرة و il n'a pas bien معناها السيكتور دو سونتي هو اللي ضحضح، هو ليميغراسيون هو اللي السيستم خلاه باكلي يمشي بالرالونتي. معناها لينا معناها بليزيور كونترانت بليزيور رابروشمون روبروش اللي نجمو نحطوهم مع البارتي ليبرال، مي سا نومبيش في ils ont cartonné في النيفو ايكونوميك. بوستاو ليكونومي مليح، وصلوا حضروا المارشي دومبلوا باش يعمل بلان امبلوا، خدموا برشا العباد، دخلوا برشا فلوس وخرجوا من البوفوار، خلاو دزة باهية للكيباك. المسيو لوغو اللي لقى تخش عليك واحد وصل يلقى ورثة دمدومة باهية هاكا هاو il s'est permis ايكونومي مريقلة، ما ثماش عباد باش تموت بالشر، العباد الكل تخدم على رواحهم، لقى الكونفور بوغ شونجي اللي باش يدخل في مواضيع التافهة نقولوا احنا اللي ما عنده ما يصنع، دخل في حكايات كي باش نقول فمي توا هاي لوا 21 هاو خمار هاو حجاب اللي ما كانتش هذه قبل. على هذاك نجم نقولوا شبيهم هكاك، ولات معارك ايديولوجيه وهذا ايميغرون وهذا مش ايميغرون، ولا ارقاء الكونفور باش يدخل في السفاسف نتاع المواضيع اللي ما تهمش اغلب الكيبيكوا ولا اغلب الكنديين. دخل فيها علاش؟ على خاطر عنده اسيس فينانسيير اللي نجم اللي حل فمه يسكتوا بالفلوس، هاو فلوس هاو يدرو كيبيك يرجعوا لكم هاو ترجموا. جاتش الكونفينمون هذايا كيفاش يقولوا تضرب جاي يدور، يشوف ليكونومي هذيك ليكونومي واقفة ودي بروغرام نتاع رولونسمون ايكونوميك، دونك لاسيس فينانسيير هذاك va être absorbé من غير ما يكمل الموندا نتاعو. دونك شنو المشكل؟ باش يولي في مشكل ايكونوميك، باش يولي في مشكل سوسيال. دونك شنو هو السوليسيون اللي لقاها؟ لانسي ليكونومي كوت كوت. نتصوروا قدم مصلحته الحسبية على كي جاي ياخذ القرار هذايا، خاطر ما تنجمش en tant que décideur تقارن ولا تحط في كفة الصحة وحياة الناس والكوتي ايكونومي. مهما كانت ما تنجمش انت كريسبونسابل ولا كديسيدور بوليتيك بروميي ديسيدور في البروفانس، دونك باش تحط انت كفة هكا هادي هكا وتختار ليكونومي في المقابل صحة وحياة الناس. هذه اللي مازالت الفعفعة فيها وليزيكو مازالت نشوف. انا نقول تقميرة يا باش يسلكها سافوار كيف باش يسلكها ربي يسلكها العباد الكل، ولا باش تكون له هذيا العثرة اللي فريمون باش تطيحوا من البرج العاجي نتاعو. انا بيرسونيلمون ان شاء الله خاطر ما شفنا شيء حاجة اللي عاون بها العباد أكثر، دخل مشاكل دي بوليميك أكثر في البلاد، شعبوية أكثر من اللازم. هذه بالنسبة للسيتواسيون بالنسبة للكيبيك وكندا جينيرال. En ce qui concerne l'immigration كما تعرفوا الفولي فيدرال والفولي والفولي بروفانسيال اللي هو نتاع الكيبيك. بالنسبة لأريما جو ريسوا دي ديزين باش ما نقولش دي سونتين دو ميساج من عند دي كونديدا سوا نتاع لاجونس نتاعنا، سوا من دي بارتيكولي ولا دي زامي ولا دي فولور لي باج نتاعنا. الأريما شبيها مسكرة شبيها مش محلول. جو لي دي جو لو رودي، راهو برنامج الهجرة نتاع الكيبيك ترافايور كاليفي نتاع الكيبيك راهو إلي كلو مسكر فيرمي والمفتاح عند الوزير. تو لا لوجيستيك تو لي كريتير كلهم راهم à votre disposition ومحطوطين ومفسرين اللي هما ديكلاراسيون دانتيغي في البورتاي أريما مع دي تيست لينغويستيك ومعاهم ايفالياسيون كومباراتيف دي ديبلوم، هذوما يكونوا حاضرين باش يكون ان دوسي بري للسيليكسيون. نرجعوا نجيو للسيليكسيون. السيليكسيون هذه راهو معناها سيسون دي ديسيزيون مينيستريال، المينيستر هو اللي يقرر وحده، هو اللي يقرر ولا هو اللي كيب الترافاي نتاعو،
هو اللي يقرر وقتاش تجرى الاكستراكسيون وشنو هي الكريتير. من عم ناول لتوا عطاو كان للكانديدا اللي موجودين في الكيبيك، على اساس في فيفري باش يلانسيو البورتاي امبلويور، هو الديكلاراسيون اوفيسيال نتاعو هو في البارلمون في الشامبر دي ديبوتي، هو قالها راهو في فيفري باش يلانسيو ان بورتاي، والفيديو هبطته لكم معناها صوت وصوره هو يحكي. قال لهم في فيفري يبدا البورتاي امبلويور فونكسيونيل بالنسبه للزومبلويور بور ريكروتي، وديجا عملوا ميزاجور في البلاتفورم ماريما، ردوا فيها اوبسيون تبين لك اللي هما ثم ان بورتاي امبلويور كي سوغا لونسي. هذه بريفيو في فيفري. شنو جرى من فيفري لتوا؟ جرات هذه الكورونا فيروس، والخدام الكل خرجوهم، الوزارات الكل تخدم بالرالونتي، الكل اغلبيتهم يخدموا ا ديستونس في الديار، لو تيل سورت ما جاتش اكستراكسيون. علاش؟ على خاطر هو من ناحيه ما يحبش يزيد الشارج على روحه، على خاطر في لونسمون دو بروغرام ولي ريسورس نتاعو الكل ماهيش فونكسيونيل 100%، ينجم يتبلوكا. وفي نفس الوقت اللي كيفاش يقولوا هما اللي ناتن في نفس يعقوب، اللي هو هاكا البرولونج يوخر عنده اوبجيكتيف نتاع اكستراكسيون نتاع العام 2020، هاكا كلا نص العام توا مازال شويه تروشيك حتى باش يجيو كيلكو اكستراكسيون، ديما باش يقعد في الكونتي بون. ديما الواعز نتاعو هو الحساب اللي ولي بروميس اللي قالهم، والهدف نتاعو هو باش ينقص في الميغراسيون بالنسبه لجوليان باريت هو ولوغو بالنسبه للكا. دونك هو ماهوش مزروب، والوضع عطاه البوسيبيليتي باش يزيد يعمل برولونجمون. نجم نقول on n'a rien à faire, personne ne pourra rien faire. لا كونسلتون لا محامي لا كوميتي لا مجتمع مدني، كل شيء مربوط بالوزير. الوزير هو اللي باش يقرر نهار اللي باش يلانسي البروغرام، وهذايا بواعز من الوزير الاول اللي هو لوغو. دونك on est en stand-by, tout le monde en stand-by. Le programme ouvert mais en mode pause, il n'est pas fermé، مش مسكر، مش ما يقبلش يقبل، اما en mode pause. معناها تخرج عليك تخرج عليك واحد عمل كونكور قال لك حاجتي 20 انجينيور باش يدخلوا يخدموا في الشركه، صبوا لي السيفيات نتاعكم. وقت اللي حاجتنا بيك اتو نعيطولك، احنا كل حاجتنا بيك مازالت ما وصلتش، توا نصبوا في السيفيات نتاعنا اون اتونت السيد رئيس المؤسسه هذايا اللي في يده القرار باش يقولوا لهم نبداو لي زونتروتيان. الديسيزيون هذيك ما عندنا حتى معلومه عليها، حتى حد وحتى بيرسون، وبيرسون نا يو سيت انفورماسيون ولا سيت كونفيرماسيون، لا من المينيستر الاول لا من الثاني لا من المينيستر دي ميغراسيون حتى حد. دونك نستناو الديسيزيون وقتاش باش يحن عليه ربي ويحل. بالنسبه للجماعه اللي يقولوا الكيبيك لا ما عادش باش تقبل، ما عادش، مش صحيح. الكيبيك ديما باش تقبل حاجتها، وبعد هذا البانديمي هذه العباد الكل باش تشد بلايصها، ما تخافوش، خاطر فريمون ثم بونري كبيره نتاع يد عامله اللي كانت قبل الفا ابسوربي تو الموند اللي ما يخدموش ولا اللي خرجوا بروفيزوارمون كلهم باش يرجعوا يخدموا. ما تخافوش من الناحيه هذيا. واللي ميغراسيون ديما باش تحقق معناها الكيباك ديما باش تهز، ما عندهاش حتى بوسيبيليتي اخرى، حتى طرف العزايز اللي عندها هم مشاو الكل. دونك ثما دي سيكتور باش يوليو يطلبوا فيهم باش يتبدلوا كيفاش يقولوا هما البزوان بالنسبه للسيكتور دومبلوا. اكثر حاجه نتصورها باش تتطور باش تتبدل هي الاندستري والسونتي والاليمونتير، لاغرو اليمونتير، ولا في الانفيرونمون معناها توسكي اغريكولتور هذوما كلهم نتصور خاطر بونري كبيره عندهم وما عندهمش حتى شكون باش يفلح، ما حتى حد. دونك مشكل هذه نتصوروها هذه باش تلانسي في الدومون. هذه بالنسبة للكيبيك. دونك الكيبيك ما عندي ما نزيد بور لو مومون، كان نستناو القرار بيد الوزير، حتى باش نعطي ابرو كيفاش يقولوا هو اون استيماسيون، جو بو با مونجاجي في استيماسيون كيف هكا، خاطر هذا انسان امبريفيزيبل، ماهوش عند كلامه يعطي كلمة يجبد بها كما قال في فيفريي الفا سوغا فونكسيونيل، مصور فيديو وصورة في وسط المجلس النواب وجا فيفريي وفيه وما خرجش، معناه كذاب، انسان نجم نقولها يكذب سون سو ديزولي. ما نجمش نقول اللي هو
شنو معناها شنو qu'est-ce qu'il prévoit faire dans le futur. هذايا بالنسبة للكيبيك. دونك vous devriez attendre. الهانديكاب الوحيد والمشكل الوحيد هو لي تيست لينغويستيك خاطر الدوغي نتاع 2 ans نتاعهم توفى. Pour le moment أنا شنو نقول بما أنو لي سونتر الماجوريتي دي سونتر فيرمي دونك اللي يفعل التيست يستنى شوي ما يعاودش دون لي ميديا en attendant تجي شي هكا ايكو ولا حاجة pour se lancer بالنسبة للعباد اللي يحبوا يعاودوا لي تيست لينغويستيك نتاعهم. بالنسبة لي زوتر يخليو البروفيل نتاعهم في اللاغيما en attendant les سو نتاع البروغرام اللي فريمون ولا énervant على الآخر و surtout il perd de crédibilité ويخلي tous les répercussions sur toute l'industrie نتاع l'immigration معلومات ناقصة وشحيحة ومش كامل. هذايا المشكل اللي هو سي ان اكتور غوفرنمونتال اللي فيزافي نتاعك وزارة معناها وزارة ماهيش واضحة معناها شنو انت باش تحكي. ما عندك ما تحكي ما tu peux pas rapprocher ni sur le privé ni sur le public sur les ONG. هذايا وزارة الوزارة معناها الوزارة اللي تحت الغوفرنمون ديريكتومون اني با كريديبل وماهيش واضحة معناها شنو تستنى أكثر ما تماش على الدنيا السلام في الناحية هذيك. بالنسبة لكيبيك الآخرين واضحين ما عندهم حتى مشكل لي زوت البروفانس والفيدرال يخدموا واضحين وقت اللي حاجتي هوا وما حاجتيش هوا وكل شيء كلير نوار سور بلون. الكيبيك بالمهموتة امبيغويتي توتال وعامين وما عملوا شيء المشكل ما ثماش افونسمون. دونك هذه هي بالنسبة للكيبيك. بالنسبة للفيدرال باش يقولوا هو بالنسبة للفيدرال السيتواسيون قاعدة جات اكستراكسيون البارح اكستراكسيون البارح هبطت ل 452 جو كخوا مي كيما المرة اللي فاتت ديزولي الجمعة اللي فاتت جو مسوي ترومبي في الديسكريبسيون تاع الاكستراكسيون تاع لونتري اكسبريس سي فري كانت على بروغرام ليكسبيريونس كنديان ما كانتش جينيرال معناها لي ريسورتيسون اترونجي ما كانوش كونسيرني. تم اون انترفونونت لاحظت لي عليها مي جي مونكي الديسكريبتيف هذاك. C'est vrai, ça a été alloué les candidats في البروغرام اكسبيريونس كنديان شو معناها اللي عندهم دي كونترا دو ترافاي هنايا عطاهم ديبو دي دوموند دو ريزيدونس. الجمعة هذه كيف البارحة كيف عطاو الاكسبيريونس كنديان سكور في 452 كل شيء 3000 باهين مي نجم نقولوا اللي هي لونتري اكسبريس قاعدة تفرغ في البسان معناها الباهي فيها تو في البانديمي هذيا البسان كان في 470 وكل شيء ماشي وينقص علاش على خاطر السناتر نتاع التريتمون لونغ مسكرين ما ثماش برشا عديو في لي تيست والسونتر واس مسكر ناكسبت با دي نوفيل دوموند سوف دوموند اون ليني هذيك يصب اما pour traiter les dossiers مازال عامل روتار. دونك هذايا شنو يفسر اللي البسان قاعد يفرغ ودونك السكور يمشي وباش ينقص بشوية بشوية ان شاء الله يزيد ينقص اكثر ان شاء الله يطلعوا في الكوتا نتاع الزيادة. وهذايا هو حاجة أخرى شكون البروفانس اللي كيفاش نقولوا احنا اللي عطات أكثر كيفاش يقولوا هما جات فيها اكستراكسيون البارح يظهر لي لونتاريو هي لو 30 افريل قلت البارح لو 30 افريل لونتاريو عيطت الفولي فرانكوفون. الفولي فرانكوفون اللي هو سايتي ان بروغرام فار بالنسبة لونتاريو هو والكابيتال هومان عيطوا لي كانديدا اللي 1432 حتى شي 454 مي il exige ici un niveau 7 في الفرنسي أقل حاجة والنيفو 6 NCLC 6 في الأنجلي معناها اللي عنده 7 و 6 وعنده سكور 1432 حتى شي 454 هذوما الكل عيطولهم في أونتاريو. المشكل نتاع البروغرام هذايا اللي هو لحد عمناول ما كانش ثم الكريتير نتاع السوي معناها قبل اللي عنده 6 و7 يعيطولو اوتوماتيك تو ولاو بال 432 و 454 علاش نجمو نفسروه خاطر بالنومبر امبورطون تاع لي جون بيلانغ اللي صابين في هم صابين هما بذمة لونتاريو صابين في لونتري اكسبريس اما كي جوستيفي الكريتير هذايا نتاع السات السات و 6 في الانجلي نورمالمون السات ما يخلطش ال 432 نورمالمون في الويت للنوف معناها هكاكا معناها عندهم نيفو اونتر 9
ان سي ال سي 9 في الفرنسي باش ينجموا يوصلوا لل 452 و 432 هذوما. دونك اما سورتو عندهم 6 في اللونجلي هذوك اللي عيطوا لهم. هذه بالنسبة للونتاريو. شكون آخر عندك نوفيل إيكوس عيطت لو 27 أفريل اللي فات في في المارشي دومبلوا هذاك المارشي دو ترافاي بريوريتي مارشي دو ترافاي. عيطت هذوما لشكون؟ عيطت للجماعة زادا اللي عندهم لان سي ال سي 8 في الفرنسي و6 في اللونجلي، فهمت؟ واللي عندهم ان بكالوريا من الباك وانت طالع معناها بوست سكوندير لو 3 ans. البكالوريا هو الليسونس وانت طالع. و بور كيلكو سي ام بي توجور هذه النوفيل ايكوس تعيط كيلكو سي ام بي سبيسيفيك دو تيل سورت تخليهم معناها هي اساقيس معناها هي اللي تختار. واللي السي ام بي نتاعو الكود دو كلاسيفيكاسيون دو بروفيسيون خدمته مطلوبه هو اللي عيطولو. اما هاكا قال لك اللي عنده 8 في الفرنسي و 6 في اللونجلي معناها ايزون اوبتي بور لي جون بيلانغ. بيلانغ عيطوا لهم. سا نوبيش باهي نوفيل ايكوس طالبه توا تحب تعمل كوميونيتي فرانكوفون. هذايا هو غروسو مودو شنو هو السيتوياسيون بالنسبه باش نقولوا احنا بالنسبه للجنرال كندا والكيبيك. دونك ريكابيتولون l'entrée express والبارتي فيدرال ولي بروفانس السيستم قاعد يمشي معناها ils invitent traitement du dossier avec des allègements شوية على خاطر البيروقراسية في الدول عارفين اللي ثم كونفينمون في الماجوريتي دي بيي توسكي وراق كل شيء. بالنسبة للكيبيك واقف. بالنسبة للترافايور كاليفيي بالنسبة للزيتيديون زادوا لهم برولونغاسيون في السي اكيو نتاعهم اللي وفاو ينجم يعملش موديفيكاسيون ولا برولونجمون prorogation نتاعها. دونك ينجم يكمل يقرا اون اتوندون يقبل في لي دوسي ايفالواسيون كومباراتيف دي ديبلوم فيرسيون بابي تنجموا تبعثوها بالبوسطه. هذا هو الكيبيك اون اتوندون لوفرتور نتاع البلاتفورم نتاع لي زومبلويور اللي حلوا بها اللي واعدين به. دونك قبل ما نتعدى البارتي كيفاش يقولوا احنا partie question libre. Juste, j'aimerais vous annoncer une décision خديناها في Bienvenue Canada. Donc, Inch'Allah, après-demain, le 4, بما أنه جرى un déconfinement partiel في تونس. Les bureaux ils sont accessibles. Vous pouvez rejoindre vos conseillers par téléphone sur le numéro في الكو نتاعهم. juste تكلموا تاخذوا les rendez-vous نتاعكم pour les rejoindre. Et pour ceux qui optent pour nos services voilà pour évaluer leur profil dès le début pour le rapport préliminaire voilà عندنا service آخر à distance تزاد اللي هو vérification des dossiers. شنو معناها؟ معناها vous ne serez pas obligé de faire affaire avec nous. احنا نحضروا لك الدوسي نعملوا لك مونتاج للدوسي ونعملوا لك الديبو. انت عندك البورتاي مثلا الكونت بتاعك في الاوفيسيو كونت بتاعك محطوط في لاغيما ديكلاراسيون دانتيغي بتاعك ولا محطوط في لونتري اكسبريس. انت تحب تعمل ان سيرفيس دو فيريفيكاسيون سولمون. شو معنى سيرفيس دو فيريفيكاسيون؟ tu nous engages اللي احنا تعطينا ما تجيب حدانا ولا تعطينا الكود داكسي نتاعك ندخلوا للكونت نتاعك نثبتوا فيه نلقاوه صحيح ولا لا. سينو دي زانومالي نديتيكتيوهم لك ونقولوهم لك باش minimiser les risques ولا الروتاردمون. هذا sera un service à part entière pour ceux qui ne veulent pas un consultant pour les assister في الديمارش هو اللي ياخذ en charge tous les communications مع الوزارة ولا préparation dossier والمونتاج والدنيا كلها هذيك هو ياخذها هو على عاتقه. Donc انتم تحبوا تخدموا حدكم vous pouvez donner la tâche de vérification. C'est un simple vérification qui l'audite معناها نجي للسيستم البلاتفورم نشوف اللي دون لو بون يونيفورم لي دوكيمون تاعك مريقلين ولا سي بون سي بون. كان ثم حاجه يجيك ان رابور دي زانومالي اللي انت تصلحهم. هذا هو ان سيرفيس ابار انتيير ان دي زونورير معناها تري ريزونابل قدام السيرفيس هذا. هذا السيرفيس هذا تنجموا تطلبوه من لي كونسيير نتاعكم ابار السيرفيس نتاع الرابور بريليمينير اللي فيه ليفالواسيون سولون لو بروغرام اللي تحب عليه. عندنا من البروغرام تاع الكيبيك لونتري اكسبريس حتى لي بروغرام تاع نوميناسيون بروفانسيال. انت والاوبجيكتيف نتاعك شنو تحب. فو بوفي جوزير بليزيور بروغرام. شنو ليفالواسيون كالكول دو سكور نتاعك نيو برونزويك على البرتا على كلهم معناها كلهم يخدموا. هذا بالنسبه للرابور. من ناحيه اخرى بالنسبه لي بيي بما انه ليتا دو كونفينمون هذه مازالت في الدول ومازالت سورتو في كندا. دونك
on n'a pas vu معناها اللي هو c'est opportun اللي les bureaux يقعدوا fonctionnels بالميثود ordinaire هذه une présence physique معناها بيرو مسكر و avec tout les retombées les charges نتاعو وقت اللي احنا on peut travailler à distance ما ثم حتى handicap ما ثم حتى تأثير على الدوسي ولا على سير العمل donc on a décidé numéro بالنسبة للمغرب l'Algérie la Guinée ils seront traités par le central à distance donc البيرو نتاعكم باش يكون virtuel مع الكونسيير نتاعكم اللي accessible تدخلوا حاجة باهية احنا زدنا ثم البلاتفورم زوم تزادت في السيستم دو سي ار ام نتاعنا والسيستم دو بريز دو رونديفو معناها الرونكونتر à votre confort à votre domicile تاخذ رونديفو تدخل ديريكتومون في شومبر بريفي مع الكونسيي نتاعك يفسر لك وتفسر له وتحكيو مع بعضكم كيما نورمال تخرج عليك كوم فو معناها سي كوم فوز ايتي au bureau معناها ديريكتومون بالبارتاج ديكرون باش يفسر لك تفسر له تحكيو فيو فاس ا فاس اما ا ديستانس انت في دارك وهو في البيرو سنترال نتاعنا يخدموا معاك الكونسيي نتاعك يقعد البلاتفورم سيكوريزي بالنسبه للكانديدا اللي سينيو معانا تقعد فونكسيونيل تو لو دوسيي نتاعكم تشوفوا فيه en temps réel 24 sur 24 7 sur 7 l'avancement نتاعو soit في السيرفيس تكنيك يخدم معاكم soit الكونسيي soit الكونسلتون ديريكتومون تلقاو الميز اجور نتاعكم على البلاتفورم سيكوريزي اللي تتعاملوا به دونك البيرو تاع الجيري الجي وبالنسبه للمغرب بما انه الكونفينمون مازال مشدود دونك vous serez pris en charge par le bureau central à distance بالبلاتفورم الجديده هذه كي انتيغر لوبسيون زوم كلكم تعرفوا زوم توا تعرفوا كومون فونكسيون جوست تعملوا كونت زوم انيسيال سور زوم vous pouvez accéder يجيكم نوتيفيكاسيون تكليكي على البوطون تدخل اون فيديو كونفيرونس ديريكت من غير ما تقعد تخمم وتلوج معناها سي براتيك على الاخر هذه بالنسبه للبيرو نتاعك دونك تو نو كانديدا الجيريان tous nos candidats marocains automatiquement باش تعداو البيرو هذايا pour ne pas rester dans l'ambiguïté سي معناها هذه النوفوتي نتاعنا وبالنسبه للبيرو نتاع مونريال كيف على خاطر توا تاع الكونفينمون مسكره دونك بيرو ا ديستانس ديريكتومون تو الموند فار البيرو ديستانس سوف في تونس خاطر ديجا عملوا دي كونفينمون ولي بيرو ينجموا يحلوا ابارتير من بعد غدوه نهار الاثنين هذه بالنسبه للنوفوتي نتاع الخدمه نتاعنا حاجه اخرى très importante un autre service que je prévois vous lancer معناها très important كما تعرفوا à partir من جانفي اللي فات هبط قانون في الكيبيك اللي ما عادش يخول les recruteurs internationaux de pratiquer sans avoir un permis au préalable شو معناها قبل كانت اللي يجي يحك راسه ويمشي يعمل ريكروتمون انترناسيونال يمشي يجيب كيفاش يقول هو معناها يمشي يجيب دي زومبلويي يعمل لهم يشوف دي كونترا دو ترافاي وبعد يلانسيو مع لي زومبلويور دي زي ام تي ايتود امباكت سو مارشي ترافاي يجيبوهم دي ترافايور تومبور جاء القانون الجديد هذا في الكيبيك قالوا لهم لا ما عادش عندكم الحق اللي هذا يقول انا نجيب يعمل ريكروتمون انترناسيونال ما عادش عندكم الحق كان ترخيص ولا ثم اغريمون معناها انت لازم عندك التيتر دو ريكروتور انترناسيونال كيما ان كونسلتون في الميغراسيون لازم يكون عنده التيتر والابروباسيون والنيميرو داديرونس باش يكون هو كونسلتون ريكونيو ريغلومونتي كيف توا لي ريكروتور انترناسيونال لازمهم ان نيميرو وين اوتوريزاسيون سبيسيال شنو معناها il n'y aura plus de recruteurs internationaux à gogo معناها ولاو كيلكوزا معروفين اللي يخدموا ثم وحدات سوبفونسيوني وسوتوني بار ليتا كيما كيبيك اون تيت والمونريال اون تيت هذوما يعملوا دي ميسيون على ليترونجي ثم دي ريكروتور انترناسيونال هذوما ماخدين لي زاغريمون نتاعهم خلصوا دي كوتيزاسيون اللي في $1600 par année je crois voilà sur deux quelque chose comme ça en attendant يوليو يعملوا الريكروتمون de telle sorte les consultants ولا يخدموا خدمة l'immigration les recruteurs internationaux هما اللي يخدموا خدمة الريكروتمون distinction qu'est-ce que j'ai احنا في Bienvenue Canada qu'est-ce qu'on a opté pour faire de faire une alliance avec un recruteur international agréé اللي هو ISATIS اللي هو ISATIS
الإيزاتيس كابيتال جوست نوريكم الواحد. الإيزاتيس كابيتال سي ان ريكروتور انترناسيونال، عملنا معاه اون بارتناريا اي اكسكلوزيفيتي بالنسبة للبيي الجزائر والمغرب وتونس، دو تيل سورت اللي الريكروتور هذا il s'est engagé de chercher des contrats de travail pour les 10 euros. Tous les candidats qui optent pour un contrat de travail, et les habila ou le contrat de travail au Canada, on a l'Isatis Capital qui va s'en occuper de cette tâche. Il y aura un contrat à le recruteur pour vous chercher une offre d'emploi ou un engagement de s'il ne te trouve pas un contrat, il y aura un remboursement allant jusqu'à 70% des honoraires initiaux. أنا كي تعطيه أنت الدفعة الأولى ما يلقالكش كونترات ويرجع لك فلوسك في حدود 70% جوست ياخذ الترونش نتاعك الطون، مي هو يسونجاج على خاطر الباز دوني نتاعو بالريكروتور كبيرة، معناها هو يسيبل ديجا لي كونديدا اللي حاجتو بيهم، معناها هو يقول لك أنا حاجتي بالسي ام بي باغ اكزومبل 2232 تكنيسيان في الانفورماتيك، معناها هو عارف اللي عنده دي زوفر دومبلوا في البوست هذاك، معناها مش ياخذ على بعضه، هو يلسا معناها يختار لي كونديدا اللي ينجم يعرف روحه ينجم يعاونهم افيك ان سيرفيس دو ريفيزيون تاع السي في نتاعك والسيرفيس نتاع لي ليتر دو ريكومونداسيون. شنو هو الافونتاج نتاعو؟ هو كي باش يلقى لك المونطون دو سيرفيس اوتوماتيكمون باش يلقى لك الكونترا دو ترافاي اوتوماتيكمون ناخذو احنا اون شارج pour finaliser les procédures d'immigration. شنو معناها؟ dans un premier lieu باش نكملوا له l'offre d'emploi valide نتاعو وباش ياخذ soit CSQ في اللاغيما soit في l'entrée express باش ناخذوا له l'UMT ونكملوا له البروسيسوس pour avoir le permis de travail temporaire، ومن بعد الدوسي اوتوماتيكمون نتعداو به المرحله الثانيه نتاع الريزيدونس بيرمانونت. هذا هي l'avontage. C'est un fer de relance très important. C'est un service très sollicité في les bureaux à travers le monde et partout dans le monde. كل واحد يقول لك عندك كونترا عندك كونتراتوات. احنا maintenant on se permet de dire qu'on peut vous proposer des contrats de travail بالنسبة لكندا والكيبيك. هذا السيرفيس جديد ان شاء الله باش يتلانسا في لي بيرو نتاعنا. pour plus de détails تنجموا تكلموا لي كونسيي ولا تكلموا لي بيرو نتاعكم pour voir معناها الكاركتيرستيك نتاعو لي زونوغير اللي فيه وكومون modalité de paiement نتاعهم وشنو هو les avantages ou les inconvénients. À vous de décider, ce n'est pas obligatoire, mais pour ceux qui cherchent des contrats de travail sur place, un recruteur international de renommée هو déjà عنده base de données كاملة نتاع des recruteurs qui demandent، هو qui va s'en occuper de vous mettre en contact. Notre apport dans un premier lieu il sera de vous aider logistiquement باللي plateformes نتاعنا نحطوك en contact مع l'employeur directement. معناها كيف تكونتاكتينا احنا باش نعملوا لك رونديفو تجي تقابل الريكروتور par visioconférence pour s'entretenir avec lui. Peut-être qu'il va vous recruter يعمل لك un contrat. Une fois عمل لك الكونترا احنا on s'occupe du reste نكملوا لك البروسيدور ديميغراسيون نتاعك من الاول temporaire ومن بعد في الريزيدونس بيرمانونت وبما فيها لي زونفون لي الفامي نتاعك. سي دو كا بار كا. هذايا بالنسبة للنوفو سيرفيس تاع Bienvenue Canada. Il sera fonctionnel إن شاء الله à partir من le 4/5 de 4/5 2020 معناها بعد غدوة. Vous pouvez contacter vos conseillères pour donc l'explication. هذايا هو بالنسبة للسيرفيس هذايا. إن شاء الله نكون بادئ خير، إن شاء الله نجموا نتوفقوا بما أن الهجرة سورتو للكيبيك مبنية توا حسب ما نشوفوا في لي زيكستراكسيون على لي زوفر دومبلوا فاليد. سي ان سيرفيس كيفاش نقولوا سي ان سيرفيس فريمون امبورطون خاطر اون فوا تجيك اوفر دومبلوا فاليد سي ديكلونشمون اوتوماتيك اوتوماتيكمون يعيطوا لك وما تسوغا بريفيليجي في الاكستراكسيون ديريكتومون يعيطوا لك وديجا عندك اوفر دومبلوا فاليد وعندك كونترا دو ترافاي تلانسي ديريكتومون البيرمي دو ترافاي تومبورير. ان شاء الله السيرفيس هذا ياخذ ليكو نتاعو، ان شاء الله الريكروتور احنا عندنا فيه ثقه لا محاله، ان شاء الله هو يكون في المستوى ويلقاو معناها on pourra aider le plus de gens possible surtout اللي عندهم برشا في اللاريما نستناو معاهم. احنا ديجا تم عندنا دي كونديدا من 2016 مالوغوزمون اللي دخلوا خرجوا من جرة الكاك
vraiment ça fait mal au cœur. Mais هذه هي الهجرة c'est comme ça c'est comme ça on peut rien faire on doit s'adapter. هذا هو بالنسبة للنوفو سيرفيس دونك récapitulons nos services بالنسبة Bienvenue Canada أول حاجة البلاتفورم sera les bureaux Alger et Maroc ils seront à distance le bureau نتاع تونس physique et à distance Montréal à distance كلهم البيرو fonctionnel à distance بالنسبة للسيرفيس عندنا السيرفيس de vérification des dossiers pour ceux qui ne veulent pas s'engager dans des honoraires un peu élevés معناها هو عمل الكونت اريما نتاعو يحب يثبتوا له بركه ولا عمل لونتري اكسبريس ثم ان سيرفيس دو فيريفيكاسيون ينجم ياخذوا بري موديك معناها شارجي à l'heure شنو اسمه هو عندنا السيرفيس نتاع الرابور بريليمينير pour évaluer votre admissibilité les programmes d'immigration comme d'habitude la prise en charge de tout le dossier هذاك un forfait complet وثالث حاجة هو السيرفيس دو ريكروتمون والريشيرش دو كونترا دو ترافاي هذايا تنجمو تكلموا لي كونسيي نتاعكم ابارتيغ من لاندي السيرفيس هذايا باش يبدا دون ان بروميي نيفو افيك لي زاتيس تبدا معناها الفونكسيوناليتي معناها الرابروشمون مع الريكروتور هو باش يديكورتيكي لك البروفيل وباش يلوج لك على الاوفر دومبلوا اللي حاجتو فيه ومن بعد ندخلوا احنا اون كونتاكت pour finaliser le procédure immigration une fois تربطت الخيوط وعملت الكونترا هذايا هو الديمارش dans le futur ان شاء الله تتحرك الامور dans ce sens وان شاء الله نجمو نحلو البيبان plusieurs personnes avec ce service هذايا انا نتوسم فيكم الخير ان شاء الله خاطر نشوفوا الدوموند كبيره وتو الموند المشكل اللي ليونا بوكو دارناكور في الناحيه هذيا يقول معناها يبيعوا لي كونترا يبيعوا لك لي كونترا نو احنا ماناش باش نبيعوا لي كونترا ما عندناش كونترا للبيع ممنوع ليغالمون ممنوع احنا انت tu vas recruter c'est comme une personne qui va te chercher un contrat باش يمشي هو يلوج لك وباش يقعد لك السي في نتاعك وباش يحسنه لك وباش يضبطه لك باش يعطيك ان سيرفيس و il va te reprocher avec اليوم مش هو باش يجيب لك كونترا باش يحط لك اسمك فيه ويعدي نو تنجم انت يعمل لك الريكروتمون ويعمل لك كونفوكاسيون مع الامبلويور وما تعجبوش يقول لك سي اوني معناها ني با اوبليجي تو ريكروتي اما يشوف الكونترا معناها باش يكتب لك اسمك حتى من غير ما تقابل الامبلويور هذا هو بالنسبة بور لو مومون نتعداو شوية لي كيفاش يقولوا هما les questions libres نشوفوا les questions libres ok donc نبداو نهبطوا bonjour je viens partir au Canada bonjour Arima j'ai répondu à cette question ma femme comptabilité juste ديما نعاود راهو je ne fais pas des consultations personnalisées معناها c'est du cas par cas أنا نحكي d'une façon générale pour tous ceux qui veulent faire l'immigration avec l'assistance d'un consultant ينجموا يدخلوا للسيت نتاعنا Bienvenue Canada وياخذوا les coordonnées pour les assister de façon personnalisée soit l'évaluation نتاع l'admissibilité نتاعهم dès le début soit pour les assister في service من les services اللي حاجتنا بيه بالنسبة les gens qui veulent pas faire affaire avec un consultant ترجعوا للشين يوتيوب نتاعو اللي لنا des vidéos عملتهم explicatives comment immigrer au Canada من غير consultant فيه toute la procédure ولا تدخلوا للسيت نتاعنا في البلوج اللي لنا comment immigrer sans aide de personne نجم tous les liens بالنسبة للسيت gouvernementaux نجم تدخلوا لهم وتتبعوا البروسيدور الكل et vérifier votre admissibilité sans dépenser un sou. Donc, le Canada est encore prêt à recevoir ses immigrants après cette pandémie. Monsieur Emen c'est sûr. Jamais Canada باش توقف من هنا 100 سنة أخرى نتصورها. Toujours, elle aura besoin des immigrants. Déjà, le plan نتاعهم كامل هذا باش ياخذوا مليون من هنا 2022. دونك ماشيين فيها لونتري اكسبريس هاكا تهز كل جمعة 3300 الكيبيك واقفة هذيك مي سي نيجليجابل قدام لو غاز دو كندا أنا ممرض من الجزائر أريد الهجرة والعمل في كندا تنجم vous pouvez postuler soit في لاريما
ولا تشوف معناها ان كونترا ترافاي هذايا بالسيرفيس دو ريشيرش دومبلوا. أنيس غزي permis poids lourd ou semi est mieux. Comment bénéficier de ce permis pour immigrer au Canada, quel que soit Québec ou autre province. بالنسبة les conducteurs des semi-remorques, impérativement, il faudra avoir un contrat de travail. Il faut contacter les recruteurs internationaux هذوما يجيبوا les offres نتاع les permis de travail, permis poids lourd, وتعمل l'équivalence ثما des tests تعديهم pour pouvoir postuler. Il faut autre là, la Google حط permis recrutement conducteur poids lourd, conducteur semi-remorque Canada, tu vas avoir, ils vont vous référer à plusieurs recruteurs. بجاه ربي 40 وعندي فرنسي وانجلي والخبرة في الليتر لكن سكوري 400 فقط. ما هو الحل؟ الحل هو السي ام بي. il faut chercher la province qui sollicite votre CMP اللي تلوج على الخدمة نتاعك ولا chercher un contrat de travail. هذه هو la possibilité باش تنجم تقوي السكور نتاعك 400 خاطر الفاكتور اج ماهوش معاونك معناها 40 ans. دونك لا possibilité الوحيدة هو تشوف لي بروفانس اللي تنجم طالبت لك البروفيسيون نتاعك تعمل لهم دي ديكلاراسيون دانتيغي soit تشوف un contrat de travail pour postuler directement في le permis de travail. Est-il possibilité d'avoir un contrat de travail par l'intermédiaire de votre bureau? Je viens de le dire, on va lancer ce service à partir de lundi. Vous pouvez contacter l'un de nos bureaux pour en savoir davantage. Quoi de neuf sur l'immigration? من قبل نحكيو على l'immigration ارجع لللايف من الاول tous les nouveautés قلت عليهم normalement ان شاء الله ما نسيت شيء. شكون عنده d'autres questions? Master qualité sécurité environnement sans expérience. Sans expérience, tu n'as pas le choix. Mettez-moi sans expérience, donc vous n'êtes pas admissible au programme Entrée Express, car il exige 12 mois d'expérience, obligatoire. Donc, ما عندك حتى possibilité quel Québec. Pour le moment, sauf déposer في Québec, voilà déposer pour recherche de contrat de travail avec un critère اللي l'employeur n'exige pas une expérience. Mais l'employeur il يقول لك حاجتي بيك 2 ans minimum. Donc, vous n'aurez pas de chance. Peut-être qu'il y aura quelqu'un qui demandera votre spécialité sans expérience. Donc, عندك الكيبيك travailleur qualifié بتاع الكيبيك ولا recherche de contrat de travail السيرفيس اللي قلت لكم عليه tout à l'heure. Safouane Meftah, bonjour. Si la personne est recrutée par Isatis, est-ce que le recruteur peut attendre بالنسبة للريكروتمون بالنسبة لوفرتور فرونتيير هذاك شر لابد منه معناها خاطر الديسيزيون هذيك من الحكومات معناها الدولة مسكرة مش الريكروتور. الريكروتور مسكر هو ديجا ثم بليزيور امبلويي توا سون معناها اون كارونتين قاعدين في الكونفينمون معناها ثم عبال ما تخدمش توا بور المومون. احنا نحكيو خاطر البروسيسوس نتاع الريكروتمون ياخذ ابوبري اونتر 4 و 6 موا. احنا نقولوا من هوني 4 و 6 موا ان شاء الله تتحل البلاد. En attendant, تم une phase de préparation et de rapprochement entre les offres d'emploi تجا à distance هذيك نجمو نبداو فيها en attendant تتحل تجا ديكونفينمون تاع لي فرونتيير وترجع للحركة العادية تلقى روحكم افونسي في لي زيتاب وتنجم تبدا خاطر هو الريكروتور كي باش يقول لي زاتيس حاجتي انا بومبلوي اكس مش باش يقول له توا باش يخدم خاطر هو عارف تم بروسيسوس باش تاخذ entre 6 et 8 mois pour avoir tous les permis et toute l'autorisation من اليو ام تي والبيرمي دو اوفر دومبلوا. دونك عندنا 8 شهور. شفت اليوم تصحح واليوم لقيت ريكروتور 8 شهور باش تخلق معناها اوتوماتيكمون باش يرجع ديكونفينمون. لوفرتور دو فرونتيير ان شاء الله ما تطولش اكثر من شهر هذا نقولوا ان شاء الله ان شاء الله من هنا ديبي جوان تتحل الحدود. Ça n'empêche اما البروسيسوس pour le lancer c'est faisable. J'ai une licence informatique نجم نخدم بها. Bien sûr تنجم تخدم بها. Salam, ingénieur informatique, c'est quoi le diplôme de langue que j'ai besoin pour une demande d'immigration? Index TEF, test d'évaluation de français, ou le TCF, test de connaissance de français. Ou عندك l'anglais IELTS. هذوما les tests اللي تنجم تعدي بهم. Mieux avoir un C1 en français. Faisal Rahm. Mieux avoir un C1 en français.
Sur quelle base? كان باش تحكي على الكيبيك C1 تعطيك 6 points pour chaque épreuve orale و 1 point pour chaque épreuve écrite. معناها 6 معناها تعطيك 14 points في الفاكتور فرونسي بالنسبة للكيبيك. بالنسبة للفيدرال السي 1 تتقسم لثلاثة النيفو ان سي ال سي 8 و 9 و 10. دونك ال 8 تعطيك سكور اما تولي افونتاجوز كي تبدا في الان سي ال سي 9. الان سي ال سي 9 اللي هو من 550 وانت طالع تجيب 550 وانت طالع يا ربي قلت 550 من 533 وانت طالع عندك دي بون شانس بالنسبة للونتري اكسبريس. Y a-t-il une possibilité d'avoir un contrat de travail? Oui. Faites contacter nos conseillers. Pour Ontario, travailleurs qualifiés, مازالوا باش يزيدوا ياخذوا ou bien c'est terminé pour demain, ils ont atteint le seuil. Normalement هما السeuil نتاعهم في الفرانكوفون عندهم 5%. Non مازال il y aura d'autres extractions مازال. تو هزوا 200 و200 هما نورمالمون يهزوا في 600 في 700 كل عام بالنسبة للفولي فرانكوفون. بالنسبة لكابيتال هيومان يهزوا أكثر ويهزوا أكثر معناها. تو الأونتاريو هي أكثر واحدة تهز من لونتري إكسبريس. بور أونتاريو travailleur qualifié مازالوا انجينيور فورستيي شنيا بروجرام اللي يمشي معاها بروفانس. بالنسبة للانجينيور فورستيي maintenant تم لي كونترا دو travail عندنا في l'environnement il y en a une forte demande. Je vous conseille de contacter pour ce nouveau service ingénieur forestier في l'environnement. ثم maintenant il y en a une forte demande بالنسبة للميتي هذيا في لي كونترا دو ترافاي. جي reçu un email من عند إيزاتيس طالبين الخدمة هذي. Je vais vous publier معناها grosso modo لي فونكسيون اللي طالبينهم ديسي إن شاء الله نهار الاثنين. نهبطوا ليستا في لي سي ام بي اللي مطلوبين نحاول نهبطوهم. أما بالنسبة للانجينيور فورستي مطلوبين. Pour l'entrée express BTP informatique accepté non. L'entrée express لازمك minimum un poste secondaire اللي هو باك بلس 2 2.5 معناها بي تي اس وانتي طالع. عسلامة أنا نحب نصب بيرمي دي ترافاي أوفير باش نمشي للكيبيك بحذا راجلي. اسكو لو بيرو نتاعكم ينجم يعاوني؟ بيان سور جوست il faudra demander à votre mari de nous contacter déclencher le processus. أنا أستاذ رياضيات وعندي خبرة في معهد خاصة كيفاش ندبر عقد عمل في كندا. Contactez notre agence, on va déposer votre demande auprès d'un recruteur international où il va s'en occuper de cette tâche. Est-ce que l'expérience au pays du Golfe est acceptée? Oui, bien sûr, elle est acceptable, mais il faudra prouver. Il y en a des justificatifs qu'il faudra prévoir pour les considérer dans les dossiers. Ok, j'ai d'autres questions. هذوما هما سؤالات je sais pas. Ok. Qui aura d'autres questions? شكون عنده سؤال؟ دونك هذا هو بالنسبة لليوم. إن شاء الله عجبتكم اللايف. متنساوش بارتاجيوها حطوا لنا دي لايك كل صحابكم juste pour augmenter la notoriété de la page pour arriver au plus de gens rien que pour les aider معناها نقولوا احنا pour avoir عارفين الواحد وين ماشيين pour leur bien tracer معناها le fonctionnement تاع les programmes d'immigration pour les immuniser contre les escrocs كثروا vraiment des promesses farfelues عباد تبيع في les contrats de travail وعود زايفة. احنا خويا نمشيو بالقانون وحسب معناها لا رياليتي دي شوز معناها الواقع كيفاش ماشي. الظروف اللي فريمون صعبة البريود هذيا نقول لكم واضحين كل شيء واضح. هذايا شنو هو l'objectif نتاعو. Bonjour, je calcule le score préliminaire disponible en ligne. Ok, ok, le calcul de score préliminaire disponible. Il y en a des agences qui mettent des calculateurs en ligne. Mais أنا ننصحكم اعملوا faites recours à un consultant de renommée
في les calculs de score avant de s'engager. علاش؟ خاطر investissez قداش سي موديك سي 100 دولار معناها باش تعملوا évaluation la majorité هذا هو الموين نتاعهم سي 100 دولار entre 100 et 150 دولار pour faire l'évaluation préliminaire على خاطر هما ce sont des consultants canadiens معناها باش يخدم لك هذاك هو الطو غير نتاعهم باش يخدم لك الرابور بريليمينير مي او موان تبدا عارف روحك وين ماشي اعمل الرابور بريليمينير ومن بعد كمل وحدك هذا شنو ننصحكم انا كونسلتون ننصح فيكم هكايا معناها بالنسبه للجو لي بيرسون كي سو تروف ولا يعرفوا يشوفوا في رواحهم اللي ينجموا يعملوا بروسيدور افيك تو المطبات نتاعها ولي موديفيكاسيون ولي شونجمون والقوانين اللي تتبدل لو فور ميزور وكل بياج اللي طوندو في وسطها ينجم يوصل يونا دي ميليي دو جون qui ont pu arriver toutes seules اعمل ايفالواسيون بريليمينير عند كونسلتون بور اتر سور من السكور نتاعك ومن بعد توكل على ربي سي ميو دو لو فير اون ليني خاطر سو سون دي ريبونس اوتوماتيك اغلبيتهم سي لورديناتور كي في لي كالكول l'ordinateur ياخذ لي دوني ويفاليديهم ديريكتومون il ne fait pas la vérification par exemple كي انت تقول par exemple en tant que consultant تقول لي j'en ai une expérience de plus de 6 ans السيستم باش ياخذها اون 6 ans ديريكتومون باغ كونطخ انا باش نجي نثبت نلقاك 6 سنين مش في نفس السي ام بي يخدم معناها tu ne peux pas considérer toute l'expérience نتاعك هذوما quelques trucs qui peuvent changer المعادله الكل يبدل السكور معناها وين نجم تكون ادميسيبل تقول لي نون ادميسيبل تصور انت السيستم قال لك الى بريم كونسيديراسيون 6 سنين وانت فيهم بروفيسيون اللي هي مش في السي ام بي او ا او بي il ne sera pas pris en considération دونك il faut calculer مثلا عام بركه هو عطاك السكور نتاعك 480 ومشيت تعمل في التيست ومشيت تحضر في اوراقك وحضرت دوسيك ومن بعد صبيت في السيستم جاتك ما قبلكش اصلا. Pour cela, je vous conseille de faire évaluation avec un consultant بالنسبة لي رابور بريليمينير ومن بعد كمل وحدك ما تحبش تاخذ اون شارج ياخذ لك اون شارج بدوتي كمل وحدك مي او موان عارف انت بلان داكسيون عندك الطريق عارف روحك وين ماشي شنو لي زافونتاج اللي عندك لي زانكونفينيون بوان فور بوان فيبل نتاعك هذاك الكل باش تنجم تافونسي متهني نوعا ما في الدوسي نتاعك. quelles sont les provinces اللي تنجم تصب فيهم tous les provinces qui sont ouvertes تشوف لي كريتير نتاعهم كل province si vous répondez à ces critères تنجم déposer déclaration d'intérêt ومن بعد يتعيط quel genre de justificatif car je suis pas déclaré هذه لازمها une consultation personnalisée pour vérifier de quel pays تم chaque pays عنده caractéristique نتاعو البي الكل مش كيما قطر مش كيما الامارات مش كيما السعودية مش كيما البحرين مش كيما عمان مش كيما اليمن كل واحد عنده الدوسي نتاعو الحال تنجم تكونتاكتينا نخدمو لك الدوسي عندنا ليكسبرتيز دون لي بيي دو غولف تنجمش تعطيني ادريس نتاع مكتب هجرة كندا في تونس بيان سور نوتر بيرو A 311 Ariana Centre numéro 71 705 785. Comment trouver du contrat de travail? Veuillez contacter notre bureau. تحياتي من جنوب نقابس بشير قديري زميلك سابقا بالمراد يجرب مرحبا بك سي بشير يا حسن سلم على جماعة قابس الكل وجربة عندي l'attestation de travail relevé bancaire c'est suffisant non c'est pas suffisant des sites d'internet pour des offres de travail s'il vous plaît mettez offre d'emploi voilà recruteur international sur Google vous allez trouver voilà de contacter نحن نعطيوك les offres disponibles les procédures نتاع permis de travail ouvert قداش يتكلفوا à peu près مع شكون نجم نتواصل permis de travail ouvert permis de travail ouvert معناها باللي فري نتاعها خاطر عندك demande de permis demande de permis ثم 235 دولار اللي هي 155 plus 85 بيومتري ولي زونورير نتاعها في 500 دولار هذه لي زورير معناها تكلف لك ابروكسيماتيفمون في 800 دولار الكل وزيد التي بي اس تي في كيو على خاطر الريزيدون معناها votre mari qui doit nous contacter اللي هو ديجا هنا تتعاملوا مع île de Prince-Édouard ou autre oui bien sûr نتعاملوا مع كل avec tous les provinces اللي عندهم programme محلول علاش ما نجمتش ناخذ موعد على سكايب على السيت نتاعكم البريز دو رونديفو elle sera fonctionnelle إن شاء الله à partir d'aujourd'hui
juste le paramétrage نتاع site pour être accessible les rendez-vous à partir من lundi. كونتاكت شوف السيت من بعد معناها un peu tard خاطر مازال بكري شوية peut-être le service informatique il configure le compte pour être accessible dès demain, Inch'Allah. Pouvez-vous m'aider financièrement pour venir moi et ma petite famille? J'ai pas compris financièrement. Je vais te donner de l'argent. J'ai pas compris. Je m'en financièrement. Financièrement, معناها. J'ai pas compris la question. بالنسبة كان si vous optez pour nos services pour on a des modalités نجمو نعملو بالفاسيليتي on facilite تشوفوا لك situation نتاعك financière on s'arrange pour que اللي انت تلقى vous trouvez vos comptes وحنا نلقاو nos comptes pour le service ce sont des honoraires معناها ce sont des employés qui vont travailler qui vont être payés هذايا بالنسبة donc niveau bac مقبول niveau bac مقبول في البيرمي d'études تنجم تمشي تقرا اما pour travailler هو ce sont des programmes de travailleurs qualifiés donc il faudra avoir une expérience professionnelle pour être admissible هذا هو بالنسبة لليوم يعطيكم الصحة بالنسبة للأسيستانس هذايا إن شاء الله تحل علينا المشاكل هذوما نتاع الكونفينمون هذايا كي بيزون فريمون sur tout le monde sur tous les niveaux financier social économique الكل إن شاء الله تحل المشكلة هذه إن شاء الله بروفيتيزون رمضان إن شاء الله يهز البلا معاه و en attendant نشوفوكم المرة الجاية تقبلوا مني أحسن التحيات. Merci et bonne journée.